إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك. لبيك قد لبيت لك، لبيك إن الحمد لك، والملك لا شريك لك. والليل لما أنحلك، والسابحات في الفلك، على مجاري المنسلك. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم. في هذا اليوم 25 من شهر رمضان للعام 1447، في هذا اليوم آخر أيام هذا الشهر الفضيل، ما زلنا مستمرين معكم في إعداد وتجهيز وجبات الإفطار هنا للصائمين في شمال قطاع غزة بتبرع كريم من مؤسسة السالك، فجزاكم الله جميعا عنا خير الجزاء، وجعل الله هذا العمل خالصا في ميزان حسناتكم. شريك لك، والليل لما أنحلك، والسابحات في الفلك، على مجاري المنسلك. لبيك إن الحمد لك، والملك لا شريك لك. ما خاب عبد أملك، أنت له حيث سلك. لولاك يا ربي هلك كل نبي وملك، وكل من أهل لك سباح أو لبى فلك. لبيك إن الحمد لك، والملك لا شريك لك. ما خاب. كيف حالك يما؟ كل عام وانت بخير ان شاء الله. بخير والصحة والسلامة، ومشكورين على هذا الطعام اللي انتم قدمتوه لنا، وان شاء الله في ميزان حسناتكم. كل عام وانتم بخير، لانكم دخلتوا السرور والفرحة على الاطفال وعلينا بهذا الطعام اللي قدمتوه في هذا الشهر الفضيل. هذا عقل واجب اتجاهكم يا حجة. شكرا وملك، وكل من أهل لك سباح أو لبى فلا. يا مخطئا ما أغفلك، عجل وبادر آجلك، واختم بخير عملك. لبيك إن الملك لك، والحمد والنعمة لك، والعز لا شريك لك. لبيك إن الحمد لك، والملك لا شريك لك.